حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. أنا بيني وبينك تذكر أول ما ذكر هذا الكلام من كم سنة، أنا أبغى أحول 3 مليون. 3 مليون برميل، تعرف ترى عملية مو سهلة. 3 مليون كنا نقول مثلا من 12 إلى 13 مليون برميل مكافئ من النفط والغاز تنتجها أرامكو السعودية، أقل من مليون كانت تستخدم في صناعة المواد. انتهاء أو نضوب النفط ليست أكثر فكرة مرعبة للمستثمرين في هذا القطاع. الفكرة المرعبة هي أن يتراجع الطلب على النفط فيفقد قيمته قبل أن ينضب. فالعالم اليوم يتحول إلى مصادر الطاقة البديلة، وصناعة السيارات الكهربائية تتسارع، وهذا مؤشر خطير إذا تذكرنا أن السيارات غير الكهربائية مسؤولة عن 50% من الطلب الحالي على النفط. بغض النظر عن دقة هذه التحليلات التي لا تراعي أن الإنتاج يتراجع بوتيرة أكبر من تراجع الطلب على النفط، وهذا يعني استمرار الحاجة بل وزيادتها على إنتاج النفط. بغض النظر عن ذلك، فكرة استخراج النفط ثم بيعه بشكل خام فكرة لا تناسب المرحلة. حان الوقت للتوسع في أنشطة المصب أو ما يسمى الداون ستريم. فقطاع البتروكيميكالز من أهم وعود رؤية السعودية 2030. يا ترى متى ابتدأت حكاية هذا الوعد؟ وما هي كواليسها؟ خلال فترة تكليفي سموه طلب مقابلة شخصية قبل التعيين. التعيين زي ما ذكرت أنه كان تم بعد 4 أشهر من المجلس الأعلى. وكنت متحضر للقاء أنه عرض عن شركة أرامكو اللي كان سمو سيدي مطلع عليه. بس مهم أخذت بديت بالعرض. كان عنده عدة ملاحظات مهمة جدا. يعني بعد طبعا هذا كان قبل الرؤية، قبل ما تطلع الرؤية 2030. هذا كان الكلام في 2015. فكان عنده يعني أسئلته دقيقة وتدل على البعد الاستراتيجي في الطرح. مثلا سأل عن المحتوى المحلي ووين الشركة. كنا ذاك الوقت بحدود تونا مطلقين برنامج التحول الوطني وتعزيز الصناعة الوطنية. كنا حوالي 37 أقل من 40% بنسبة المحتوى المحلي. طبعا ذكر بالنسبة لمشاريع الغاز وليش ما نسرع عملية الاكتشافات بالغاز بحيث أنه نحل الغاز محل حرق السوائل في معامل الكهرباء والماء. من الأمور اللي أيضا ذكرها بالنسبة للنفط وإمكانية زيادة الإنتاج، وذكرنا أنه طبعا حسب الاحتياطيات إمكانية زيادة الإنتاج متوفرة حسب احتياطيات الشركة في ذلك الوقت. ذكرت لها أنه عندنا استثمارات في البتروكيميكال، في الكيميائيات، المنتجات الكيميائية، في صدارة مع شركة داو الأمريكية، وفي شركة بترول رابغ مع شركة سوموتومو. فاستوقفني وقال لي يعني تدرج، بس تدرج عضوي هذا في تحويل الشركة من الريادة في النفط والغاز والبتروكيميكال. هو صحيح، يعني احنا اخذنا قرار بالتدرج العضوي في التحول الى شركه ضخمه بالنسبه للبتروكيميكال. فقال لي ليش ما تستحوذون على شركه بتروكيميكال ضخمه بحيث انكم تسرعون عمليه الرياده على مستوى العالم، ليس فقط في مجال النفط والغاز ولكن في مجال البتروكيماويات. كان له نظرة من البدايات أن البترول هذا يستخرج من باطن الأرض ويحرق ويسبب أثر بيئي، وفي نفس الوقت مكاسبه تنعدم بعد ما يحرق في ماكينة سيارة أو طيارة أو سفينة، أو ممكن يتحول إلى صناعات كيميائية وصناعات مواد ذات قيمة عالية جدا
وبناء عليها تكون هناك سلاسل قيمة مضافة عالية جدا سواء للمملكة أو للعالم. فمن البداية كان يتساءل كم نسبة مساهمة أرامكو كالشركة الوطنية للمملكة في هذه السلسلة من القيمة، ونعطيه أن النسبة متدنية مقارنة بقيمة المتاحة في صناعة الكيماويات وصناعة المنتجات المرتبطة بها، صناعة الأدوية. فيعني كان هذا يدفع فيه دائما أن يوجه لنا بالعمل لتغيير الصورة، أن نعكس الصورة، وأن لا تحرق هذه الثروات الوطنية كوقود، وأن تحول إلى منتجات ذات قيمة مضافة عالية. من ضمن الأشياء اللي كان دائما يأكد عليها أنه يا جماعة، يقول إحنا نبيع ملايين البراميل من النفط إلى العالم ويرجعون لنا منتجات نهائية ب10-20 ضعف. لازم نبدأ نحول بعض النفط إلى منتجات على الأقل وسيطة، ما هي منتجات نهائية، petrochemicals. فكان أذكر في جدة كان يطلب من أيام ما كان معالي خالد الفالح وزير الطاقة، يقولوا أبغى أوصل 3 مليون برميل منتجات وسيطة، وهذه راح تضيف قيمة كبيرة، لأنه هي سلسلة، كل ما أضفت منتج كل ما حققت ربح منه بدل ما تبيعه مادة خام. وطموحه يعني بالنسبة لتحويل الزيت أنه أيضا أرامكو لازم تنوع مصادر الدخل. حنا أكثر مصادر الدخل لأرامكو تعتمد على المصافي، أنه الزيت جزء كبير منه يروح لمصافي معينة، ومن خلال المصافي تسوي بنزين، ديزل، جت فيول، تحرق في السيارات. سمو سيدي يتطلع إلى أنه لتعظيم القيمة للنفط من أرامكو السعودية، أنه جزء منه كبير لازم يتحول إلى مواد كيميائية. في فوائد عديدة، يعني أولها أنه تقلل الانبعاثات، لأنه تحويل النفط إلى كيميائيات ما في انبعاثات زي ما تحرق الديزل والغازولين في السيارة. هذه واحدة. تعزيز القيمة المضافة، البتروكيماويات على العقدين القادمين بالنسبة للزيادة في النمو في الطلب على النفط أكثر، وبيروح للبتروكيماويات. فكان تعظيم القيمة تحويل النفط الخام إلى كيميائيات. الهدف الثالث أنه الصناعات التحويلية، لأنك أنت لما تحول النفط إلى بتروكيماويات بتسوي صناعات، الصناعات هذه بتولد وظائف. من لحظة إطلاق الرؤية كان أحد أهم الأهداف المعلنة هو هدف التخلص من الاعتماد على النفط، لكن بعض الناس فهموها التخلص من النفط، وهذا غير صحيح. النفط نعمة عظيمة الله أكرمنا فيها، وأحسنت الدولة إدارة هذه النعمة، وكانت بفضل الله محرك الطفرات الاقتصادية الماضية. واليوم حان الوقت أننا ننوع اقتصادنا، بس دون أن نتخلى عن نعمة النفط وقوتنا التنافسية فيه. عدم الاعتماد على النفط كمقوم للاقتصاد واعتماد على مصادر أخرى للدخل، هذا لا يعني عدم، ولكن تعزيز قيمة النفط، هذا اللي يذكره. فأنا أعطيك أمثلة. اليوم النفط بنرفع الطاقة الإنتاجية، قاعدين نشتغل على التصاميم الهندسية من 12 مليون إلى 13 مليون برميل الطاقة القصوى. الغاز من 2015 ل 2020 زدنا 40%، وخلال ال10 سنوات القادمة الزيادة بتكون كبيرة بشكل كبير جدا. منها الغاز الغير تقليدي، حقل الجافورة وحقل ضخم جدا، منها تحويل البترول إلى مواد كيميائية. يعني سمو سيدي لما يقول يبغى يعزز الاستفادة من النفط والغاز وليس الاستغناء عن النفط والغاز، بالعكس انت كل اللي ذكرته يوري اننا قاعدين نزيد، ولكن كيف نعزز القيمة المضافة؟ ليش تستخدم النفط فقط في المصافي؟ ليش ما تحول جزء منه إلى مواد كيميائية؟ خلونا نوقف شوي ونحاول نبسط دورة حياة برميل النفط من باطن الأرض إلى ملايين المنتجات اللي نستخدمها في حياتنا. أولاً يخرج النفط من باطن الأرض
مخلوطاً مع الغاز والشوائب، فيتم فصلهما وتصفيتهما. ثانياً، النفط الخام يتحول إلى المصافي وينتج لنا عدة منتجات، من أهمها النفثة اللي تستخدم مادة أولية لشركات البتروكيميكلز، وينتج لنا أيضاً الوقود بأنواعه مثل البنزين والكيروسين والديزل وغيرها، كل هذه تنتج من المصافي. ثالث المراحل، شركات البتروكيميكلز تاخذ مخرجات المصافي وتعمل على تحويلها إلى منتجات متنوعة تدخل في استهلاكنا اليومي بشكل مباشر أو غير مباشر. ونلاحظ من دورة حياة برميل النفط أن القيمة الأعلى تصنع في المرحلة الثالثة. لذلك حسم النقاش على أهمية تحويل المزيد من براميل النفط إلى بتروكيميكلز بدل من تصديرها بشكلها الخام. خلاص الجميع متفق على هذا الأمر. الآن جاء النقاش على حاجة جديدة، حاجة مهمة، كم الهدف ومتى يتحقق؟ النقاش اللي صار على الكمية والفترة الزمنية لتحقيق الهدف. ما في خلاف أنه تعظيم القيمة، وزي ما ذكرت تقليل الانبعاثات، لأن تقليل الانبعاثات التغير المناخي موضوع مهم جدا. فلتحقيق الهدف لازم مدة زمنية معينة. وهل الاستثمارات كلها تصير داخل المملكة ولا جزء من الاستثمارات لازم يصير خارج المملكة؟ فالنقاش كان متفقين على الكمية، كم من النفط، يعني سموه دائما يذكر 3 ملايين برميل تحويل النفط إلى كميات، كم من هالكمية يكون داخل السعودية وكم من هالكميات يكون خارج السعودية، والفترة الزمنية لتحقيق ذلك. تذكر أول ما ذكر هذا الكلام من كم سنة، أنا أبغى أحول 3 مليون. 3 مليون برميل، تعرف ترى عملية مو سهلة. 3 مليون اليوم ما تيجي 400,000 500,000 ما ولا شيء. وهذا على مدى سنين، وأكثرها مش كرود باي ذا واي، مش نفط لا بتروكيميكال، لكن نفط نفسه تحولها إلى مواد كيميائية قليل. ذكر أيضا سموه أنه أنا أطلع أنه أرامكو تصير كونغلامريت، يعني تكتل صناعي قوي، ليس بس فقط في النفط والغاز والبتروكيمائيات، ولكن أيضا في الصناعة والتعدين والتقنيات. فكنا نقول مثلا من 12 إلى 13 مليون من برميل مكافئ من النفط والغاز تنتجها أرامكو السعودية، أقل من مليون كانت تستخدم في صناعة المواد. فطلب مننا أنها تصل إلى 3 مليون. وفريق أرامكو كانوا، وأنا وقتها كنت الوزير ورئيس مجلس الإدارة، كانوا يعني يعرضون علينا في المجلس الأعلى وعلى سموه التحديات اللي تواجه من ناحية المصاريف الرأسمالية، من ناحية السوق، هل يستوعب، وهل سيؤثر هذا على ربحية شركات البتروكيماويات بسبب زيادة الطاقة الإنتاجية. كان يسمع مرة ثانية ويدفع للمستوى الأعلى من الطموح. وفي نهاية الأمر اتفقنا على رينج معين للزيادة، ولكن يمكن الفترة الزمنية تكون أطول شوي لإعطائنا الفرصة للتغلغل في السوق. بناء عليه بدأت الشركة تبني استراتيجية أكثر طموحا بكثير مما مضى من ناحية بناء يعني قطاعات جديدة فيها للعمل في الداون ستريم، في القطاعات اللاحقة لإنتاج البترول، في البتروكيماويات. وهذه قادت أيضا إلى مبادرة استراتيجية كبرى لأرامكو بتوجيه من سموه، اللي هو الاندماج والتكامل مع شركة سابك. لأنه في نهاية المطاف هم شركتين عملاقتين تقوم ببعض النشاطات المتشابهة، خصوصا فيما يتعلق بقطاع البتروكيماويات. وإذا أضفت لهذا قرار إنشاء برنامج استدامة الطلب على البترول، اللي هو عمادها الأساس وكيف أن نحول المواد الهيدروكربونية، البترول والغاز بشكل عام، إلى منتجات نهائية استهلاكية لهذا الحد، بوجود تقنيات جديدة بحيث أنها تسهل عملية نقل هذه
المادة اللي هي البترول ولا الغاز إلى منتج نهائي يستخدم استخدام نهائي. هذا التجميع بيساعد حقيقة أرامكو في أنها تنشئ مصافي في الداخل، وأيضا يكون لها جزء منها كمصفاة زي ما هو موجود الآن في صدارة وفي بترورابغ. هذا النشاط بيزداد في الداخل، وأيضا في توجهات مشابهة له في الهند والصين. أهمية هذا بالنسبة للهند والصين هي جوانب متعددة الحقيقة. أما أولا أن هي السوقين الواعدين في المستقبل. ثانيا الطلب عليها بيزيد، الطلب عندهم بيزيد. ربط هذه المصافي ببتروكيماويات مهم جدا، لأنه أيضا معزز للحفاظ على الطلب على البترول. خلال العقدين القادمين الطلب على المواد الكيميائية بيكون أكثر النمو في الطلب على النفط بيكون أكثر متوجه إلى المنتجات الكيميائية. فكيف أنت تنتج أكثر؟ لأن المنتجات الكيميائية أيضا فيها صناعات تحويلية زي ما ذكرت، وظائف، قيمة مضافة، تقليل انبعاثات، تستفيد بعدة أمور كثيرة، بس تعزيز القطاع النفطي وقطاع الغاز والبتروكيماويات. السعودية تعيش حالة جادة من تقليل الاعتماد على النفط، وتسعى لتنويع اقتصادها، لكنها في نفس الوقت تعمل على تعظيم استفادتها من هذه النعمة العظيمة بمختلف المسارات. مسار زيادة قدراتنا الإنتاجية، مسار زيادة قدراتنا التكريرية، مسار الإدراج في أسواق المال لإطلاق القيمة المالية المكمونة في أرامكو وشركاتها. والتكامل الموجود حالياً بين العمالقة أرامكو وسابك سيؤدي بإذن الله إلى استمرار ريادة وصدارة السعودية في مجالات الطاقة والصناعات التحويلية. كان البترول هو دستورنا، واليوم هو مجرد استثمار عظيم سنحسن التعامل معه وتعظيمه أكثر وأكثر بإذن الله. أصبح اليوم كأن دستورنا الكتاب والسنة ثم البترول. هذه خطيرة جدا. إحنا صار عندنا حالة إدمان نفطية في المملكة العربية السعودية من قبل الجميع. هذه خطيرة، وهذه اللي عطلت تنمية قطاعات كثيرة جدا في السنوات الماضية. مو بالنفط هو السلعة الرئيسية اللي يعتمد عليها اقتصاد السعودية. النفط يجب أن نعمل كاستثمار، لا أقل ولا أكثر. استثمار، شركة لها قيمة استثمار، ويجب أن تملكها كاستثمار ولا تملكها كسلعة رئيسية أو مصدر دخل رئيسي.